السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي التعليميه الخاصه بماده الفيزياء والكيمياء، فيزيك شيمي، للسنه الاولى من التعليم الثانوي الاعدادي. غادي نخدموا في الكتاب المفيد. غادي نحاولوا نديروا التمارين لي زيكزارسيس ديال لاباج 18 لاباج 18 على بركه الله. La première question. Après chaque cycle de l'eau, sa quantité diminue, augmente, se conserve. Aucune réponse n'est vraie. يعني في هذا السؤال غادي نختاروا الجواب الصحيح. عطينا choisis la bonne réponse، يعني اختار الجواب الصحيح. Après chaque cycle de l'eau، يعني من بعد كل دورة ديال الماء، يعني التحول سواء من الحالة الصلبة إلى السائلة أو السائلة الصلبة أو السائلة الغازية أو الغازية الصلبة، يعني خلال التحول من حالة فيزيائية إلى حالة فيزيائية أخرى. واش لا كونتيتي كمية الماء ديمينو تنقص، ولا أوغمونت تزداد، ولا سو كونسيرف تنحفظ، ولا aucune réponse n'est vraie، يعني حتى جواب من هاد الأجوبة ما هو صحيح. الجواب الصحيح هو سو كونسيرف. علاش؟ لأن أي حاجة في الطبيعة، حتى حاجة ما كتضيع علينا في الطبيعة. كنقولوا لا شيء يضيع، الكل يتحول. دونك الجواب الصحيح هو la quantité se conserve. صحيح. l'eau présente dans la nature، يعني الماء الموجود في الطبيعة، change d'état physique أو ne change pas d'état physique، est toujours liquide، aucune réponse n'est vraie. يعني الماء الذي يتواجد في الطبيعة واش change d'état physique يغير حالته الفيزيائية، ne change pas d'état physique لا يغير حالته الفيزيائية، est toujours liquide ديما كاين على في الطبيعة على شكل سائل، aucune réponse n'est vraie حتى حاجة ما صحيحة. هنايا راه شفنا في الفيديو اللي قبل ان الماء في الطبيعة كيدوز من واحد السيكل، يعني كيبدل من حالة فيزيائية الى حالة فيزيائية اخرى. دونك الجواب صحيح لو بريزونت دون لا ناتور شونج ديتا فيزيك يغير حالته الفيزيائية. الجواب الصحيح ا. Le sulfate de cuivre anhydride est une poudre. Sulfate de cuivre anhydride est une poudre، يعني كبريتات النحاس انهيدريد، يعني الغير المائي، est une poudre هي على شكل بودر. واش هاد البودر هي بلو كي devient blanche en présence d'eau، واش هي زرقاء ومنين كيولي فيها الماء كنزيدو عليها الماء كيولي اللون ديالها بلونش، اولا هي بلو كي devient bleu foncé en présence d'eau، يعني هي زرقاء وكتولي زرقاء غامقة بحضور الماء، اولا هي بلونش كي devient bleu en présence d'eau، هي مادة بيضاء تتحول الى زرقاء بحضور الماء، اولا هي بلونش كي devient grise en présence d'eau، هي زرقاء تتحول الى رمادية بحضور الماء. اذا ما عرفتش في هذا الفيديو واش غنكون درت التجربه ديال السلفات دو كويفر او لا، نتمنى نكون درتها وغادي تكونوا تبقاو عاقلين عليها ديما. دونك لو سلفات دو كويفر انهيدريد هي اون بودر لي بلانش، ماده بيضاء توجد في المختبر بيضاء، كي devient bleu en présence d'eau تتحول الى لون ازرق بحضور الماء. اذا الجواب الصحيح هو سي. La solidification يعني التجمد et le passage de l'état gazeux à l'état liquide، واش هي المرور من الحالة الغازية للماء إلى الحالة السائلة، أو لا le passage de l'état liquide à l'état solide، المرور من الحالة السائلة إلى الحالة الصلبة،
le passage de l'état solide à l'état liquide أو لا المرور من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة. le passage de l'état liquide à l'état gazeux يعني المرور من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية. هي من سميتها لا solidification تعني تجمد. donc le passage à l'état solide de l'état liquide à l'état solide. donc الجواب الصحيح هو B. L'exercice 2 التمرين الثاني attribue à chaque numéro dans le texte le mot qui convient. يعني كل رقم عندنا في هذا التكست غادي نعطيو غادي نكتبو في بلاصتو le mot qui convient الكلمة المناسبة. recoupez et complète les phrases avec les mots suivants. يعني غادي تحاولوا تنقلوا هذا الشيء في دفاتركم وغادي نكملوا هاد الجمل بلي مو سويفون. كلمات précipitation ترسبات أو لا تساقطات. soleil الشمس. nuage سحاب. atmosphère الجو. la phrase A. l'eau sur terre s'évapore dans. l'eau sur terre s'évapore dans يعني الماء على الأرض يتبخر. فين كيتبخر هاد الماء؟ كيتبخر قلنا dans l'atmosphère. dans l'atmosphère. dans l'atmosphère. la phrase B. les se forme à partir de l'eau évaporée. يعني شنو اللي كيتكون لينا se forme انطلاقا من l'eau évaporée من الماء المتبخر. شكون واش كيتكون لنا السوليل؟ non. les précipitations non. donc les nuages. les nuages. les nuages se forment à partir de l'eau évaporée. يعني السحاب يتكون انطلاقا من الماء المتبخر. les nuages. la phrase C. l'eau s'évapore sous l'effet du. l'eau s'évapore sous l'effet du يعني أن الماء يتبخر تحت تأثير ماذا؟ تحت تأثير الحرارة ديال الشمس. donc l'eau s'évapore sous l'effet du soleil. 3 c'est soleil. la phrase D. l'eau du nuage retourne sur la terre par les. يعني أن ماء السحاب الماء الذي يتكون في السحاب أو لا الماء الموجود في السحاب لأن السحاب يتكون من قطيرات من الماء المتبخر. retourne يرجع إلى الأرض sur la terre par les précipitations يعني على شكل تساقطات. يقدر يكون على شكل أمطار أو على شكل ثلوج. les précipitations. 4 c'est précipitation. غادي ندوزو l'exercice 3. analyse le document. يعني عطينا هنا واحد لو دوكيومون واحد لا فوتو. هاد لا فوتو فيها ارقام. كل رقم غادي نحاولوا نشوفوا لا فراز اللي كتناسبو. recopier les phrases suivantes يعني غادي ننقلوا هاد لي فراز en indiquant le numéro du dessin qui correspond à chaque phrase. يعني كل فراز غادي نعطيوها الرقم ديال لا فوتو اللي مناسبها. غادي نحاولوا نديرو حنا العكس. غادي نحاولوا نشوفوا كل رقم ونشوفوا اش من فراز اللي كتناسبو. بالنسبه للرقم 1 اش كيبان لينا؟ الرقم 1 تيبان لينا ان دايرين دي فلاش اسهم كيعني ان الماء ديال البحر اش كيطرى ليه؟ يتبخر. سيفابور. دونك غنقلبوا على لا فراز اللي كتبين لنا ان الماء ديال البحر يتبخر. هي لا phrase B. l'eau de mer s'évapore. Donc
B correspond للرقم واحد. ندوزو الرقم جوج. رقم جوج اش كيبان لينا تماك؟ تيبان لينا دو نواج، سحابات. دونك نشوفو لا فراز اللي كتبين لنا ان السحاب ولا لي نواج كيتكون. l'eau du nuage tombe sur la terre. non. شوفو لي فراز الاخرين. دونك الا لاحظتوا وغادي تبان لكم هي la phrase G. La vapeur d'eau se liquéfie et forme du nuage. Donc c'est la phrase G. La phrase G هي رقم جوج. 2. Et B c'est 1. رقم 3 شنو كيبان لينا في رقم 3؟ كيبان لينا الا قربتوا لا فوتو تيبان لينا لا بلوي طومب. دونك قلبوا على لا فراز اللي كتبين ان لا بلوي طومب هي لا فراز سي. l'eau du nuage tombe sur la terre. حيت لا بلوي هي دوك القطيرات اللي تيكونوا في لي نواج. دونك لا فراز سي هي لو نيميرو 3. 3. لو نيميرو 4 اش كيبان لينا في لو نيميرو 4؟ تيبان لينا ان داك الماء ديال لا بلوي اش كيوقع عليه؟ يجري في الارض، يجري ولا يصب في الارض ليصب في النهر. دونك سي لا فراز كيل فراز؟ سي لا فراز A. l'eau de pluie ruisselle sur la terre. يعني ان ماء المطر يجري فوق الارض. دونك A هي رقم 4. رقم 5. رقم 5 تيبان لينا تماك ثلج ولا جليد ولا ثلج، تيبان لينا ثلج. دونك لا فراز اللي مناسبه ليه سي لا فراز اف. لا نيج فون او برينتون. يعني ان لا نيج يتكون في فصل الربيع. دونك اف لو نيميرو 5. 5. لو نيميرو 6 شنو كيبان لينا في لو نيميرو 6؟ تيبان لينا هذاك نهر تماك المياه اللي كتجي من الامطار اللي كتجري فوق الارض تكون لينا انهار. كذلك الثلج فاش كيذوب كيتكون لينا هاد الانهار هادو. دونك c'est la phrase E. Les ruisseaux se rassemblent et forment des rivières. يعني هذاك الوديان ديال الماء ولا قنوات اللي كيكونها ماء المطر الذي يجري فوق الارض كيكون لنا دي ريفيير انهار. دونك او هو لو نيميرو 6. سي لو نيميرو 6. اش بقى لينا رقم 7. اش كيبان لينا في رقم 7؟ ان هاد المياه ديال هاد الانهار ولا هاد ديال الوديان اش كيطرى ليها؟ تصب في البحر. تصب في البحر. دونك لا فراز اللي بقات لينا سي لا فراز دي. لي فلوف سو جيت دون لا مير. يعني ان الوديان تصب في البحر. دونك دي هو رقم 7.
ندوزو للتمرين 4. Recopie et remplace chaque numéro par le nom du changement d'état correspondant. يعني هنا عندنا changement d'état يعني تغير الحالة الفيزيائية للماء سواء من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة état solide état liquide أو العكس état liquide état solide أو من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية état liquide de l'état liquide à l'état gazeux أو العكس de l'état gazeux à l'état liquide. هاد التمرين حاولت نديرو هنا في هاد الورقة. عندنا الباساج دو ليتا سوليد على ليتا ليكيد يعني المرور من الحالة الصلبة مثلا يكون عندنا ثلج ولا شي حاجة يتحول إلى ليتا ليكيد يعني إلى ماء. هاد العملية كتسمى فيوزيون العربية انصهار. وبالنسبة للعكس ليتا ليكيد إلى إيتا سوليد يعني تيكون عندنا ماء كندخلو مثلا الكونجيلاتور كيولي ثلج. هاد الحالة هاد العملية كتسمى سوليديفيكاسيون يعني تجمد. وبالنسبة لو باساج دو ليتا ليكيد à ليتا غازو يعني المرور من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية كتسمى ايفابوراسيون تبخر. والمرور من ليتا غازو إلى ليتا ليكيد الحالة الغازية إلى الحالة السائلة كتسمى كوندونساسيون ولا تكاتف. La question A, comment se nomme ce test؟ يعني هاد التيست هذا الاختبار اللي درناه شنو كيتسمى؟ كيتسمى اختبار الكشف عن الماء أو التيست دو reconnaissance de l'eau. السؤال B d'après les résultats obtenus يعني انطلاقا من النتائج المحصل عليها que peux-tu conclure concernant l'huile؟ يعني ماذا تستنتج فيما يخص الزيت؟ utilise le mot donc. إذن كنلاحظوا أن la couleur de sulfate de cuivre reste blanche donc l'huile ne contient pas de l'eau. إذن بما أن سلفات دو كويفر بقى اللون ديالها أبيض إذن الزيت في الزيت عندما أضفناه إلى الزيت إذن الزيت لا يحتوي على الماء. سؤال سي d'après les résultats obtenus que peux-tu conclure concernant la pomme de terre? utilise le mot car. قالك بالنسبة للسؤال سي انطلاقا من النتائج اللي حصلنا عليها اش يمكن لك تستنتج بالنسبة للبطاطس باستعمال كلمة كار لأن. إذن كنستنتجو جو conclus que la pomme de terre contient de l'eau car la couleur de sulfate de cuivre devient bleue. إذن بما أن لون سلفات دو كويفر تحول من اللون الأبيض إلى اللون الأزرق عندما أضفناها إلى البطاطس فإن البطاطس تحتوي على الماء. La question D les frites sont-elles un apport d'eau pour le corps؟ يعني قالك واش لي فريت واش هما ممكن ينقلوا الماء لو كور؟ وي. pourquoi؟ لأنهم كيتكونوا من لي بوم دو تيغ اي بويسك لي بوم دو تيغ من خلال التجربة اللي درنا كتحتوي على الماء إذن فلي فريت اوسي فيهم أيضا فيهم الماء.